السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن فيديو جديد خاص بالإيديت شوية بتاع الصور عن برنامج اللايت روم. هظهر لكم صورة دلوقتي قدامكم، ازاي تخلي الصورة اللي انت شايفها دلوقتي للصورة اللي هتظهر دلوقتي قدامك دلوقتي حالا. ازاي تعمل الافكت دوت. هو افكت غالب عليه اللون الاخضر شوية للناس اللي هي بتصور الصورة بتاعتها في مكان فيه زرع او شجر مثلا كتير، او في مثلا حد لابس لون اخضر، فبيكون عاوز يخلي الصورة شكلها جمالي اكتر. فهنتعلم مع بعض ازاي دلوقتي انك ازاي تعمل الايديت دوت ببرنامج اللايت روم. وبرضه هسيب لكم البريسيت ده، ممكن تحمله تحت من صندوق الوصف، وعشان لو في ناس مننا بتحب تحمل البريسيت على طول من غير ما تقعد تعمل هي الايديت بنفسها. وبرضه هنتعلم دلوقتي مع بعض ازاي نعمل الايديت واحدة واحدة. فخلينا نمسك الموبايل ونشوف مع بعض هنعمل الكلام ده ازاي. اول حاجة طبعا هنخش على برنامج اللايت روم. طبعا ممكن تحمل البرنامج من جوجل بلاي، وهسيب لكم الرابط بتاعه برضه في الديسكريبشن تحت. تمام. زي ما انتم شايفين دي الصورة اللي هي زي ما انتم شايفين دي الصورة اللي هنشتغل عليها. طبعا هي مش واضحة أوي في الموبايل، بس هسيبها لكم هنا، هتلاقيها موجودة في الجنب. الصورة شكلها الرئيسي، وهسيب لكم لينك الانستجرام بتاعي تحت لو حابب تتفرج على الصور بالجودة الرئيسية بتاعتها أو الجودة الأصلية. تمام. أول حاجة هنا بنخش على اللايت زي ما احنا شايفين. انت المفروض انك بتخش هنا وبتكتب الارقام ديت عندك بالظبط نفس الارقام عشان تطلع بنفس النتيجة. طبعا الاكسبوجر هنا هنخليه -36، والكونتراست بنخليه 37، والهايلايتس بنخليه -100، والشادو هنا بنخليه 100، والوايتس بنخليه -99، والبلاك بنخليه -19. دي اول حاجة كانت موجودة هنا في الخيارات بتاعة اللايت. تاني حاجة هنا بنستخدمها هنا التمبريتشر او الكالر. بنجيب الكالر وبنختار منه التمبريتشر بنخليه -26، والتنت بنخليه -15، والفايبرانس بنخليها -24، معلش 24، والساتوريشن بنخليه -10. بعد كده بنيجي هنا عند حاجة اسمها الميكس. زي ما انتم شايفين الميكس ده عبارة عن انك بتغير كل لون لوحده في الصورة. يعني هنا الأحمر هنخليه الهيو بتاعه على -5، وبعد كده 21، وبعد كده -8. واللون البرتقالي هنا بنخليه 8، -29، وبعد كده 2. الأصفر هنا بنخليه 75، والساتوريشن -70، والليمينس 100. الأخضر بنخليه -46، -69 للساتوريشن، والليمينس 90. اللون اللي هو اللبني بنخلي الهيو 100، والساتوريشن -87، -78، والليمينس نخليه على الصفر. وبعد كده بنيجي عند اللون الأزرق بنخليه -34، -32، وبعد كده -28. وبنيجي هنا عند البنفسجي بنخليه 0، -75، 24. أما البنك هنا بنخليه 35، -8، 0. وبعد كده بنعمل دن. متنساش طبعا تعمل دن، لأنك لو معملتش دن كل اللي انت عملته دوت مش هيكون ليه أي لازمة. وبعد كده بنختار حاجة اسمها جريدنج. بنخلي هنا طبعا زي ما انت شايف دلوقتي الهيو 264 والساتوريشن 39. طبعا زي ما انت شايف في الصورة، حاول تخلي الدورية الصغيرة ديت او الدايرة الصغيرة ديت في المكان ده بالظبط، وبنفس الارقام اللي انت شايفها ديت. لو في ارقام بسيطة فوق او تحت مش مشكلة، بس ما تكونش بعيدة عن الارقام دي. وبعد كده هنا بنختار الخيار التاني زي ما انت شايف برضو 250 و15، والدايرة تكون في المكان اللي هو انت شايفه ده بس. وبعد كده بنعمل done. وبعد كده هنا بنيجي عند الخيار ده، وبعد كده بنخلي التكتشر 0، -9، 0، 0، وبننزل تحت بنخلي 0، والشاربنينج بنخليه 0، دي في الديتيلز. والنويز ريدكشن بنخليه 0. بس ده كان ده كل حاجة في الايديت بتاع الصورة ديت. وبعد كده لو انت عايز تحفظها بنيجي هنا عند علامة الشير، وبنعمل سيف تو ديفايس كده. الصورة كده بنفس الطريقة هتحمل، وبعد كده هتروح تتحفظ عندك في الاستوديو او المعرض بتاعك، وبتضغط اوكي. ولو انت عايز تحفظ الايديت دوت عشان ما يضيعش من عندك،
نيجي عند ال3 شُرط دُولة وبنختار هنا copy setting وبنضغط على علامة الصح. كده الpreset ده اتحفظ عندك. ممكن تيجي بعد كده على أي صورة عندك في الجهاز وبتختار مثلًا أي صورة عندك مثلًا الصورة دي، وبتيجي هنا عند ال3 شُرط اللي هُم موجودين فوق دُولة وبتعمل paste setting. هيحوّل لك الصورة زي ما أنت شايف كده للedit للشكل اللي أنت كنت عامله من شوية على الصورة التانية. بس ده كان كل حاجة النهارده في الفيديو. ما تنساش بقى تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو أنت حابب نتكلم عن حاجة جديدة الفترة الجاية أو نتكلم عن حابب سلسلة الedit دي نكمل فيها ونعمل فلاتر جديدة قُل لنا برضه عشان نكمل على السلسلة ديّة. وأشوفكم في فيديو جديد.